السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي طويل شي شويه. Donc فيه les chapitres كالعاده، ممكن تحنقز مباشرة للبلاصه اللي كتهمك، d'accord. طبعا ما يمكنش نديرو فيديو في هذه الوقيته وما نهضروش على موضوع الساعة اللي موضوع العدوان على غزه. للاسف يعني الوضع غادي من سيء الى اسوء. طبعا كنهضروا على الوضع الانساني، وكل مرة العدو الصهيوني كيعمل شي جريمة كنقولوا واش هذه هي الاخرانيه، وكيفاجئنا بالابداعات ديالو انه كاين دائما ما هو اسوء. واخر ما عشنا السيمانة اللي فاتت على الله شنو وقع هذا الصباح. Donc مور ديك المرة بقيت كنبدا النهار بالاخبار، لان نخدم شي شوية وعاد نشوف شنو كاين. يعني الناس كتسنى المساعدات، طيحوا لهم مساعدات الطياره، الناس مشات تهز المساعدات على قلتها وشحها ورداءتها، كيقتلوا اكثر من 150 واحد تقريبا. يعني نستمر في الشجب ديال هذا العدوان حنا كشعوب، وكنعبروا على التضامن بما هو متاح من تظاهر، من تعبير على السوشيال ميديا، محتويات بحال هذه، وقفات تضامنيه، مقاطعه ديال السلع ديالهم والسلع ديال الداعمين ديالهم، والحمله ديال كسكسو داري ما يدخل داري، يعني كانت احد اهم هذا النظام. قبل ما نبداو على النسخة الثانية MNPC، نهضروا شوية على المسابقة بصفة عامة والمسابقات البرمجة بصفة عامه، و اش كيقولوا له التاريخ ديالها في المغرب. فهاد المسابقة MNPC هي ماشي مسابقة للبرمجه ولكن لحل المسائل. ف بزاف كيسحب لهم انه عبارة على امتحان صعيب في l'informatique ولا في la programmation، والامر بعيد شي شويه. هي المسابقة عندها علاقه، يعني الثقافة ديالها بحال الاولمبياد، يعني اللي عارف اولمبياد الرياضيات كاين المعلوميات من 2017 في المغرب، كاين في ال physique، في ال chimie، في ال biologie، هادو ما كنعرفوهمش في المغرب لان ما شاركناش فيهم بزاف ولا مرة واحدة او جوج. فيعني كندفعوا ان التلميذ او الطالب ماشي كنعطيوه اسئلة مباشره، كتعطيه وضعيه، يعني كيكون قرا واحد المجموعة ديال الدروس، كتعطيه واحد الوضعية وكتدفعوا انه يخدم داك الادوات والمعارف وداك الشيء ديالو باش يحل هاد المساله، يعني مسالة problème. Voilà، الشرق سموها المسابقات البرمجة التنافسيه، competitive programming. المهم كاين بزاف الاسماء، المهم هو الروح ديال المسابقه. فيما يخص المغرب، فيعني كاينه واحد المسابقة عالمية هي ICPC. فقصة طويلة هضرت وعاودت عليها، ممكن ترجعوا في فيديوهات قدامين، ولكن باختصار في 97 واحد السيد سميت الصديق ديالي سميتو سيدي علي ماء العينين مع مجموعة من الزملاء ديالو في جامعه الاخوين، دارت النسخة الاولى ديال المسابقة العربية الافريقية اللي هي كتاهل المسابقة العالميه، ومن تما بدات المسابقة في المنطقة كامله. و 2006 عاوتاني شاد باس المغرب. انا كطالب شاركت في مسابقة في 2003 و2004 في الكويت. في 2015 درنا بطوله العالمية في مراكش، وانا التحقت فريق العمل من 2015 تقريبا وحتى 2021. وقع لنا مشكل مع الاخوان ديالنا للاسف في مصر على بزاف الحاجات راه هضرت عليها فيديو اخر، وقررنا نديروا مسابقة مستقلة ديالنا سميناها la MNPC، يعني بتنظيم الجمعية المغربية لعلوم الحاسوب MACS اللي كيترأسها سيدي علي ماء العينين. انا عضو في المكتب ديالها حتى هي. والعام اللي فات يعني كنت في فريق العمل، هذا العام بحكم يعني انخفاض في الطاقة ومشاغل بزاف وبليات جدادين، فاكتفيت بدور مشاهد استشاري، يعني غير كنتبع مع الشباب اللي استشارني في شي حاجة وكنتعطل عليهم. فاني حضوري كان تقريبا كضيف، ومشيت بهذه اللبسه هذه اللي كنصور النهار الاول. قال لي عدنان، قال لي لا فعلا ضيف ضيف، لان دائما في هذه المسابقات يكون عندي واحد الدور في التنظيم، اما مدير، اما في اللجنة العلميه، اما التقنيه، اما الميديا، اما شي حاجة. هذه المرة vraiment مشيت مساري، عملت يدي غير من اجل الاستمتاع، وما يمكنش تكون انت في دار العرس وما ديرش يدك معاهم. ونبداو مع soi-disant ال vlog. نهار الخميس الصباح، كباقي الايام، يعني الروتين اليومي، كتوصل بنيتات المدرسه، جيت la salle. عملت واحد الحصة د la piscine. Normalement كان خصني ندير renforcement، ولكن ما كانش عندي l'énergie وشحال ما درت ال renforcement، donc فضلت نعمل شي حاجة اللي كنرتاح فيها اللي هي السباحه. Voilà، donc السباحه، مشيت للبيرو، حطيت حوايجي ينشفوا تما وداكشي، وجمعت اخر حوايج اللي ناقصيني في ال paquetage، والتقطت واحد الصورة اللي كيضحك عليها عدنان دائما. دائما كنجمع شيته ديال السنان وشي roman ولا شي رواية غادي نقراها، وكندي معايا شحال ديال الملونات. ديت معايا زعما l'agenda باش نعمل شوية journaling وهذا، وبدات العملية مزيان. يعني مشيت لل séparateur، وصلت قبل الوقت، ركبت من تطوان لطنجه، donc كيكون الطريق ملويه، ميمكنش تقرا، غادي تدوخ. درت غير بودكاست. وصلنا لطنجه في الوقت الحمد لله، tranquille. تمايا بقات لي شي نص ساعة تقريبا، قريت شي شوية في المحطه، طلعت للبوراق، ما كانش زحام. المهم بوراق راه عندك بلاصة كتجلس براسك، ما كاينش داك المشكل ديال ال train العادي. الطريق كانت صراحة غير relax، ما كانش زعما شي قلق ولا هذا. يعني حتى la montre فاش كنطلع على ال niveau de stress كنلقاه هابط، يعني هابط بزاف. قريت مزيان، تكونسونطريت، وصلت للرباط، تلاقيت واحد الصديق قديم سي محمد اللوزي، قرا معايا في l'INPT وتا هو احد عشاق ال competitive programming. غير الطريق ديالنا تفرقات فاش خرجنا، هو خدم في قنت وانا في قنت، وما بقاش impliqué في المسابقات. ولكن فاش كان كيقرا كان تبارك الله المستوى ديالو رائع جدا في الفريق ديالو، وداك الشيء اللي تعلمه في المسابقة فاش كنا كنقراو هو باش خدام به الى يومنا هذا. C'était bien. دوزت la journée في الرباط باش نقضي اغراض ادارية مهنية اخرى et cetera. ولكن واحد السيد دابا كيحتاج، قال لي ما تصورنيش ما تصورنيش. كندير سيلفي اسيدي، ما كنصوركش. Voilà، donc الصباح ان شاء الله بات في الرباط. الصباح شدينا الطريق لبنكرير، وكانت الشتاء تبارك الله في الطريق، mais heureusement ما كنتش انا اللي سايق، donc ما كانش مشكل. وصلنا à l'aise بخير. شدينا la chambre، les chambres ديال جامعه محمد السادس بن قرير، les chambres ممتازين. زعما ارتحنا شي شوية وتبعنا شنو كاين في المسابقة غير من السوشيال ميديا. دخلنا la page ديال MNPC وديال ماكس وكتشوف شنو كاين تمايا. وصلنا للبلاصه ديال تسجيل الفرق، والحمد لله كان داكشي سموت هذا العام، يعني كلشي confirma، اللي confirma غيجي. قسماين قبل ال deadline كان كلشي مسجل ناضي. خدينا التصويرات، تصورت انايا بحال شي visiteur مع داك la coupe، مع ال trophée، تصورت مع بعض فرق العمل. والجامعة هي كبيرة بزاف فما كتعرفش فين انت فين غادي. مشينا بهذيك الطوموبيل ديال الجولف، مشينا بلاصة بلاصه. هو كان شوية د الريح، شوية د البرد. انا ما سحبليش غادي يكون داك الريح كامل، سحب لي الريح كاين غير عندنا هنا في تطوان. و5:30 كنا في l'amphi، donc كيف ما هو متوقع، تقريبا كان كلشي في الوقت، غير الجامعة كبيرة كان شي شوية د ال retard، ولكن زعما الطلبة والحضور كانوا مجموعين في واحد البلاصه، غير دخلوا دقه واحده، من غير عدنان اللي دخل معطل في اخر لحظه، لان عدنان راه عنده الخدمة مع l'équipe système Contestwar بعيد شي شويه. الافتتاح كان عادي، النشيد الوطني، كان واحد le changement في le planning، في ال rituel ديال المسابقه. Normalement كنبداو بالنشيد الوطني، كان انونسيو le programme، كلمة تقديم من عند رئيس الجمعية او واحد من عضو الجمعيه، عاد من عند المنظمين، عاد من عند ال host. Mais هاد المرة السي رشيد ما قدرش يجي معنا، والجامعة يعني طلبات انه نبداو بالفيديو ديالو عاد نديروا البرنامج. كان تقديم للفرق، بعض statistiques، يعني جاو فرق تبارك الله كانوا عندنا ضيوف من lycée، يعني كانوا فراقي ديال الاولمبياد، كانوا فراقي من منارة الفردوس lycée في الخميسات، تحية السي حميد اللي كيصيفط الدراري دائما. كانوا فراقي من l'ENSA تسعود، les ENSA كنعقل، جاو ناس من اكادير، من وجده، من طنجه، ثلاثة الفراقي من تطوان، ça fait plaisir. الحسيمه. المهم مدن، مدارس، معاهد، داكشي مختلف. كانوا طبعا بعض الكلمات، يعني كانت مداخله قيمة ديال الصديق يوسف العزيزي من ال community ديال Geeks Blabla، وكانت كلمة ديال الصديق انس ابو الكلام، يعني مؤسس اولمبياد l'informatique، ولكن هو ايضا عنده يعني قبعه اخرى ديال الامن السيبراني وسوق العمل الى اخره. بعد داكشي تم التكريم ديال بعض اعضاء الجمعية وفريق التنظيم في الجامعة ديال محمد السادس، يعني بقيادة الاخت كريمة. طبعا مور داكشي كيكون التوجيه، يعني l'orientation technique، الناس اللي غتشارك اول مرة في المسابقات، شنو هو ال système، كيفاش غادي يخدم المسابقات الى اخره، كيفاش غادي يصيفطوا الحلول، فوقاش غادي يجاوبهم، الا وقع مشكل شنو غادي يكون. وكانت ايضا يعني توجيهات للتنقل في وسط الجامعة، لان الجامعة كبيره، فيعني الناس الجامعة هما اللي عطاو هذوك التوجيهات. ومن داك الشيء مشينا لحلبة التباري او لا ال contest floor، سافرنا ليها plus ou moins. في ال practice session ولا فترة التدريب، يعني كتكون فرصة بحال شي test à blanc باش المشاركين كيتفاميلياريزاو، يعني كيستانسوا بالنظام، بالاجواء، بالنوعيه ديال الاسئله. بالنسبة لي اللي كانت فرصة باش جبت دوره، نسلم على بعض المشاركين، نكتشف، surtout كنمشي نقلب على الناس اللي هما من تطوان. المهم disclaimer، جوج الفرق تطوان تلاقيتهم، ما لقيت فيهم حتى شي تطواني، هما طلبه مغاربة ولا اجانب كيقراو معنا، مرحبا بهم. غير في اطار البسط وداكشي كتقول كيفاش الناس ديال تطوان، 1337 تطوان فيها تطواني، l'ENSA تطوان فيها تطواني، اكيد راه كاين تطوانيين فراقي اخرين، يعني غير دعابة وصافي. صورت، خديت بعض الصور بحال مع المدغري، يعني اول مرة تلاقيته كان باقي في التاسعة كيشارك في الاولمبياد، ولا تبارك الله دابا contestant في المدرسة المحمديه. تلاقيت الفرقة ديال l'ENSAM، صيفطنا تصويره لل coach ديالهم الصديق مختار الزموري. ومن بين الحاجات استمتعت بها بزاف صراحة هو واحد la conversation طويلة مع الاستاذ المجاهد الرائع اسماعيل براده، كنعرفوا باش كان كيقري في فاس. هضرنا على بزاف ديال الحاجات et cetera. المهم سالات ال practice في اجواء ايجابيه، ومور داك الشيء المهم خرجنا، جلسنا شي شوية هنا شوية هنا، حضرنا ال finale ضربات الجزاء ديال شي واحد المباراة في شي دوري محلي عندهم تما في الجامعه، والبينالتي طاكا وقال لك الفار ورجعوا. للاسف ما عنديش الفيديو كامل. من بعد مشينا، جانا الجوع في الليل، مشينا خرجنا نجيبو ما يتقضى، رجعنا لل contest floor، كتلقى الدراري ديال ال scientific committee وال système خدامين كي فيناليزيو ال setup، كيمسحوا داكشي اللي كان déjà في les machines، وكي انسيريو les problèmes جداد في ال système et cetera ب les tests ديالهم et tout. المهم كانت عندي واحد la conversation رائعة مع هارون، يعني سيدي علي، اللي هذا العام التحق بال operation team، فريق العمل، مع اميمة ومع شريفه. جلست حتى مع الدراري ديال الميديا، منير وليداتو، صراحة ambiance، نشاط، هيت اخر، ça fait plaisir. تلاقيت امين، شحال هادي ما شفتو، راه خدام في فرنسا دابا. يسرا كنشدو فيها على المتابعين الكبار ديالها. هاجر هضرات شي شوية هذا العام، ديال العام اللي فاش كانت باقا كتقرا، هذا العام ملي خدمات طلقات شي شويه، ما بقاش عليها داك stress. C'était واحد l'ambiance مزيونه. انا ما درتش grand-chose، يعني ملي كتكون انت حاضر، انت غير ناشط، ما عليكش stress. حاجة اخرى، تقريبا مع ديك الثلاثة كان كلشي مسالي، يعني كلشي. دخلنا كنهضر مع المدام بنيتات، قلت لهم لا، سالينا بكري، راه الثلاثة كنت في ال chambre ديالي. D'habitude بزاف ديال المرة ما كيكونش، ما كتقدرش، ما كتنعسش la veille، soit كيوقع problème في ال printing ولا شي حاجه. المهم يعني باش كتعرف بان الامور دازت مزيانه الحمد لله. نعست شي 5 السوايع، ولا قلت لعندنا 7 الصباح انا معاكم، 7 الصباح انا باقي ناعس، جا فيقني سيدي علي الله يجازيه بخير. يلا فطرنا بالزربه، مشينا درنا داك ال photo de groupe الشهيره. من ال photo de groupe دخلنا ال contest floor، عاوتاني ال système وهذا كيوجدو كيفيناليزي، وانا بخير كنهضر مع les coachs، كنهضر مع des amis، مع الاخت اسماء، توحشناها حتى ما شفناهاش في النسخة اللي فاتت هي. معنا كاتبه في الكاتبة العامة ديال الجمعيه، الاستاذة حفصة هي معنا في المكتب، مدام سمر قيدومه ديال les coachs كما سمى سيدي علي، لان قديمة تبارك الله في المسابقه. لقيت ناس اخرين، بدات المسابقه، اجواء جميله. ما داش 7 دقائق حتى كانت واحد الفرقة من 1337 حلت تبارك الله ال problème الاول. وكاين عرف في المسابقة ان اول مسالة كتحل كنعطيوها ثلاثة ديال النفافخ، كل مسالة عندها لون ديالها وكنعلقوا النفاخه ديالها، ولكن الاولى في ال contest كيكون عندها ثلاثه، ومن بعد الاولى في كل مسالة كيكونوا فيها جوج ديال النفيفخات. صافي، بدا داك الشيء tranquille. خرجنا عاد عدنان ما كانش فطر، عاد خرجنا انا وعدنان وبعض الاصدقاء، مشينا فطرنا، السي اسماعيل دانا واحد البلاصة ناضيه تما. رجعت لقينا السي العربي، السي العربي الهلالي، احد اعظم الاشخاص اللي تلاقيت في حياتي، المدير ديال 1337. قشبنا شي شويه، ضحكنا ومشى لان عنده التزامات اخرين. صافي، rien de spécial. donc المسابقة كملات في الوقت ديالها، زاد شي شوية د الوقت لان كان وقع واحد العطب تقني، ويعني في الوقيته فاش تصلح تم التعويض ديال داك الوقت وتزاد شي شويه، وسالت المسابقة في اجواء جميله. كانت الزيارة ديال السي علي الثاني اللي هو ال head of computing college، يعني بحال القيدوم غادي نقولوا او المدير لا ما عرفتش هاد السمية college كيفاش غنترجموها للدارجه، ما هي كليه ما هي مدرسه، ولكن هو المسؤول عليها. Échangينا معاه شي شويه، صافي. موراها مشينا l'amphi عاوتاني باش نديرو closing ceremony، يعني الاختتام. بالنسبة لحفل الاختتام فهو عنده الصواب ديالو. كنبداو بالنشيد الوطني، puisque الفرق كاملين مصورين، عندنا الصور ديالهم. فريق الميديا مشكور وجدنا الفرق مع الاسماء ديالهم، يعني دازوا واحد واحد تصفق عليهم. كان un coup de cœur بالنسبة لاصغر فريق، يعني كان واحد الفريق اولمبياد معهم مشاركين من القسم التاسع، يعني في ال collège، وحلوا لا باس، احد العدد لا باس به من المسائل، يعني شي جوج ولا ثلاثه، وكانوا في وسط الترتيب، هذه حاجة مزيانه. وطبعا النتائج كيكونوا هما اخر حاجة كتخليهم. حتى بالشكر ديال الاشخاص les volontaires، يعني ما نساوهمش، الطلبة المتطوعين في الجامعه، وليدات كريمة كسميناهم، كانوا لابسين تيشيرت برتقالي orange. السي اسماعيل عيا، donc ضحكني انه à chaque fois كيكون التصفيق داير واحد الفيديو كيدير له play في التصفيق. كانت واحد الحركة لطيفة جميله. تمت المناقشة ديال المسائل، يعني من الجانب التقني، يعني كانت مجموعة المسائل. هذه واحد الحاجة اللي حنا عندنا واعرة في المغرب، ما كاينش مسابقات عربيه، حتى المسابقة العربية الجهوية ما كيديروهاش. هذوك les problèmes ما كتعاودش تشوفهم، ما كتعرفش التفاصيل شنو وقع. non، يعني كي سالينا تحط الرابط ديال ال problème في Codeforces، واحد المنصة اللي بغى يشوف فيها، وتحط الرابط ديال ال live اللي داز البارح الحد اللي كان فيه المناقشة المعمقه ديال المسائل من الناحية التقنية العلمية طبعا. وشنو اخر كان؟ صافي، داكشي. كتبقى اخر مرحلة هي مرحلة النتائج. فمن ناحية النتائج فكان فريق الاولمبياد اللي هو شريك غير رسمي، غير ضيف، حل في المرتبة الاولى ولكن ما ياخذش جائزه، يعني unofficial كيتسمى غير رسمي، حل تسعود المسائل اصل 12. بالنسبة للفريق الثالث، يعني شخصيا قريت في l'INPT، فرحت لان شحال l'INPT، المعهد فين قريت، ما كان في البوديوم ديال المسابقة الوطنيه. رصيد ديال كنظن ستة ديال المسائل او سبعه، ما عقلتش، ستة المسائل. والفريق الثاني كان من ال host، يعني البلد المنظم كما كيقول، الفريق المنظم جامعه محمد السادس اللي خدم معاهم بلال مزيان ك coach. بلال هو احد قدماء الاولمبياد وقرا في جامعه الاخوين وكان كيدير نتائج مزيانه يعني كمشارك وك coach. تحية لهاد الفرق هادو كاملين. والفريق الفائز كان هو فريق جامعه الاخوين، يعني فيه جوج ديال التلاميذ اللي عرفتهم انا، نبيل وصاحبه اللي كانوا في اولمبياد. نبيل déjà دار ال IOI World Final، زعما كاينه جوج مرات كنظن او ثلاثه. وحلوا سبعة ديال المسائل. المهم تفرقوا الميداليات والجوائز وال trophée للفريق الفائز، وكانوا الشيكات. المهم هذوك الشيكات ماشي هما اللي غتمشي تصرفهم في البنكه، عاد غيعطيهم لك عاد مدام زين بغات تصيفط لهم الشيكات ديك الساعات باش يسحبوهم. كانت جوائز قيمه، كنظن 30000 درهم، 15000 درهم، 9000 درهم. وهذه اول مرة يعني قدرنا نلقاو un sponsor، un partenaire اللي كيعطي جوائز ماليه مهمة باش كتزيد تحفز الطلبة يشاركوا في هذه المسابقات. صافي، يعني مورا هذيك الصورة كتبدا الستار رسميا. صافي، موراها بقينا كنتمشى. انا شخصيا يعني كانت عندي une conversation amicale مع السي علي والسي اسماعيل، هضرنا على الجامعه، على المسابقه، على منظومة التعليم بصفة عامه، شنو هما التحديات، الحوايج اللي ممكن يتطوروا ماشي غير في الجامعة ولكن في المغرب كامل. صافي، هذيك الطريق ديال باش خرجنا من l'amphi حتى ال resto، تعشينا، نشطنا، ولكن الشباب ما وخروناش. مع سالينا العشاء مشاو لبسوا، حتى اللي ما عندوش ال matériel ديال الكره مشى شرا سبرديله، دار واحد الماتش الكره. يا سلام! للاسف انا ما كنتش معاهم وما كنتش واجد باش نلعب كره معاهم. ف غادي نتسنى الفيديو من عند عثمان ولا من عند الدراري ديك الساعات نشوف كي دازت المباراه. au même temps حنا جلسنا، يعني اعضاء المكتب الجمعية جلسنا مطولا، هضرنا، درنا شوية ديال الحصيلة على داكشي اللي داز، داكشي اللي غيجي. المهم كان لقاء ممتاز. تفارقنا مع ديك 12. la mauvaise surprise هو انه يعني بما انه الماء قليل الله يرحمنا، فالجامعه عندها سياسة الاقتصاد في الماء، كتقطع الماء مع 12 الليل. فالدراري اللي لعبوا كره باتوا بداك العرق ديالهم، donc مسامحة الدراري وصحتكم بالماتش. voilà، نعس مع ديك 12، 12 ونص باش نفيق مع 7 ديال الصباح. الصباح عاوتاني حاجة سيدي علي فيقني، عاد صلينا ensemble وصلينا جماعة، قلت لك ensemble، ومشينا فطرنا وتوكلنا على الله. donc شدينا الطريق انا وعدنان، هو اللي كان سايق، حمزة وعثمان، حتى لكازا، حتى l'aéroport. صافي، في l'aéroport تفرقنا، حنا مشينا لكازا. سيدي دانا من l'aéroport المحطه. par hasard لقيتو حتى هو ممارسي الترياتلون وعنده واحد ال vélo ديال vélo de route كيبيعو داك الشيء. المهم كانت واحد la conversation عاوتاني عندها علاقة بالهيت اللي عزيز عليا. صافي، وصلنا المحطة في الوقت. اللهم نمشي، نهار مشات عليا الطيارة في بيكين، ومن تما كنفضل نمشي بكري ونبقى معطل. كانت فرصة باش نتعرف على حمزة محسن. هذا حمزة كنعرفو حتى هو ملي كان صغير اولمبياد، ولكن ديما داك تلقاه في contexte كاين شي مشكل، عمري ما كنت عندي ديك la conversation ديال انسان لانسان. وتعرفنا على جوانب هذا، عاود لي على Dune قصه، وهو الفيلم عندي هذه عامين باغي نتفرج فيه، واش شجعني باش نتفرج فيه. صافي، فاش مشى donc استغليت الوقت، جلست كنقرا شي شوية في كتاب ديال la philosophie du triathlon، جابوا لي عدنان. donc عدنان هو الممول الرسمي ديال داكشي اللي كنحتاجوه من برا. ما حسيتش بالوقت صراحه. فاش طلعت ال TGV la même chose، وغير هو عاوتاني ما بين طنجه وتطوان ما يمكنش تقرا باش ما تدوخش. وللمفارقات ان عندنا نوصل لبريكسل وعيط لي وانا باقي ما وصلتش لتطوان، ولكن ماشي على البعد فقط، ولكن حيت انا كان عندي واحد ساعتين ولا 3 السوايع ديال l'escale. شي شباب كيتريضوا هنايا، على داكشي علاش وصلنا معطلين. صافي، دخلت، المهم داكشي عبار 5:30 كان واصل، كان واقف في تطوان. وصلت للدار، مشيت تغديت rapidement ودرت، فكرتني اختي الله يجازيها بخير انه كاين الوقفة الاسبوعية التضامنيه، ومشيت حضرت الاخر ديالها في خاصة وسط المدينه. وهكا كان زعما ال séjour ديال المسابقه. المسابقة كتسالي الحد، ولكن كيبقاو التوابع ديالها. فنهار الاثنين يعني تافيشا ال classement détaillé في la page في LinkedIn، وكان غلط في l'affichage ودرت واحد la discussion. المهم الدراري تبارك الله، ال système، اللجنة العلمية داركوا الموقف، خدموا على les logs كاملين، عاودوا جينيراو. الحمد لله ما تظلم حتى شي واحد في هذاك ال classement. كانت بعض الاعتراضات تقنية ولكن علمية على بعض المسائل، وهذه مسالة هذه الكمال لله. فالواحد كيحاول، راه غادي يغلط طبعا في الاول والثاني، والمشكل هو اللي ما كيعتذرش على الغلط ديالو واللي ما كيحاولش يطور راسو. يعني تذكير ان الناس كاملين اللي خدامين في هذا الشيء هما متطوعين، ما كيتخلص حتى شي واحد، وبالعكس يعني الناس كتضحي بوقتها، تضحي بصحتها، بالوقيته مع عائلتها، تضحي بفلوسها، لان فاش ما كتخدمش time is money. surtout اللي خدام مثلا خدام راسو، يعني كتحبس خدمتك ما كتخلصش 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام، وفاش كترجع راه ما كتقدرش تخدم directement، وكتضحي بالانشطه. المهم باقيين مسابقات اخرين، كاين اشكال اخرين للمسابقات، كاين هذا ال problem solving، كاين ال cyber security، الامن السيبراني، كاين ال robotics، كاين اش كيقولوا له داكشي ديال علم البيانات، الذكاء الصناعي، ال data، الى اخره. وتذكير انه يعني تلقينا دعوه من مسابقة الخليج العربي باش غادي نشاركوا بواحد العدد الفرق. ما عرفتش التفاصيل انا ديال العدد بالضبط وهذا، لان انا خرجت من التنظيم. Voilà، نتمنى نكون ما طولتش في هذا الفيديو، واللي عنده شي اسئلة اخرين ولا هذا يخليهم في التعليق، والى قديت نجاوب غنجاوب، ما قدش غن orienter ه les pages officielles المسابقة والجمعية في les réseaux sociaux. والسلام عليكم.